أولادنا. اللهم إنا نستودعك أبناءنا، اللهم إنا نستودعك بناتنا، يا من لا تخيب ودائعه، يا من لا تخيب ودائعه، يا من لا تخيب ودائعه. اللهم أنبت أبناءنا وبناتنا نباتا صالحا، اللهم اجعلهم خدمة لهذا الدين، اللهم اجعل قلوبهم نقية، واجعل أعمالهم صالحة، واجعل عقولهم واعية. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اجعل أصحابهم أصحابا صالحين، اجعل رفاقهم رفاقا صالحين، اجعل قلوبهم تعلق بعبادك الصالحين. اللهم اجعلهم يتوجهون إلى كتابك، اللهم اجعلهم يتوجهون إلى سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا وإياهم هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، وعد علينا بعوائدك الحسنى يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ودوام النعم وحسن الختام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تفجعنا بولد من أولادنا، اللهم لا تفجعنا بولد من أولادنا. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم احفظ أولادنا وأولاد المسلمين جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة ريحانة الجنة 114. عملنا ورق عنب، زيناه بالرمان. الشكل خطير لا يقاوم. أنا عمره ما مر علي حدا بلاقي ورق عنب قدامه بقولك أنا لا، أنا بدي أكل، أو أنا مثلا أنا شبعت، أو أنا ماكلة خلاص. يعني بصراحة الأكلة المفضلة عند الجميع لا تقاوم، وما فيش أي عزومة إلا ما يكون فيها صينية ورق العنب، وإلا ما بنعتبرها عزومة، خاصة لما يكون الورق فريش طازة. طبعا حيطلع طعمه غير اللي بيكون معبى بالبرطمانات وبكون جاهز ومخللينه بالمي والملح. شايفين كيف عندي شكل ورق العنب بعد ما سلقته؟ يعني مش سلق كامل، بغلي مي، بحطه بالمي وبأرفع على طول مجرد ما يتغير لونه. لما يكون عندي الورقة طازة وجديدة ما بتاخد معك وقت. قطعت البطاطا وبندورة وبصل بقلب الطنجرة. الرز المصري نقعته قبل بنص ساعة. أنا ما حطيت خضرة بهذه الحشوة. لحمة مفرومة ومعلقتين زيت زيتون مع بصل، حبتين بصل مفرومين ناعم، وحطيت البهار طبعا فلفل أسود وزنجبيل بودرة ومعلقة قرفة ومعلقة من دبس الرمان وطبعا الملح. وبهيك صار عنا لفيناه وصارت عندي جاهزة للطبخ. شايفين كيف لفينا إصبع ورق العنب؟ هذه الطريقة هي اللي بتعجبني أكتر شيء برص ورق العنب داخل الطنجرة. حتى لو بدك تقلبيها بعد ما يستوي، يعني بتقلبيها وبتستني عليها وقت، بيطلع معاكي مثل القالب. حطيت مي مغلية، راح أحط فيها الملح، وراح أضيف فيها معلقة صلصة أو معجون طماطم حسب ما تسموها، معلقة زي ما انتم شايفين، بس لا تاخد منا ورق العنب نكهة الحموضة. لازم ندوبها كويس. المرة هذه ورق العنب ما حطيت فيه خضرة، بس حطيت البصل مثل ما حكيت لكم، بصل مفروم، وحطيت البهارات مع اللحمة المفرومة. طبعا البهارات على حسب انت ما بتحبوا، على حسب انتم مش ما انتم متعودين النكهة اللي بتفضلوها. حطيت صحن لأسكب المي لحتى ما يتفتح معي ورق العنب. لازم تكون المي بتغلي.
بصبها شوي شوي. طبعا بدي اضغط لحتى ما يرفع معي ورق العنب لفوق. راح ازيد كمان شوية مي. المي اللي على ورق العنب بخليه يعني اعلى من ورق العنب ما يقارب سنتي او سنتي ونص، مش اكتر، لحتى ما يجي يستوي معك ورق العنب بيكون متشرب كل المي تبعته، يعني ما بتحتاجي انه انت تكبي مية منه. بضلني ضاغطة عليه. هلا عبيت الكاسة الكبيرة هذه اللي انتو شايفينها، عبيتها مي وحطيتها فوق الصحن لتعمل عندي تقل. اذا عندك انت التقل جاهز موجود، فيك انك تحط اللي بنحط فوق ورق العنب، فيك انك تستعملي. هلا راح يضل مثل هيك لغاية ما تبدأ عندي الطنجرة تغلي. راح ارفع الكاسة، بس راح اضلني حاطة الصحن، ما راح اشيله. هلا غطيته وراح اتركه لمدة 5 دقايق يغلي والصحن موجود. وهيك صارت عندي ورق العنب جاهز. تركته لمدة 2 ساعة على نار هادية جدا جدا. طبعا أنا شلت الصحن بعد 5 دقايق، تركته على الغاز لمدة 2 ساعة على نار هادية جدا. الريحة خيال ما شاء الله. خلينا نقلبها. أنا دايما بحب أزين ورق العنب بالرمان، بيعطي لون كتير حلو لشكل الصينية. وهدول حبات البطاطا اللي كنا احنا حاطينهم بقلب طنجرة ورق العنب. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والشير والاشتراك بالقناة ليوصلكم كل شيء جديد. كنت عملت معاكم قبل هيك على القناة ورق العنب، حطيته باللحم الضاني وحطيته بالفرن، والطريقة كمان كانت مختلفة تماما عن الطريقة هذه. راح احط لكم ان شاء الله اللينك تبع الفيديو بصندوق الوصف للي يحب يشوفه. وألف صحة وعافية.